في فيديو النهاردة هنعمل شنطة خفيفة ومتماسكة بتصميم جميل. هنشتغل بخيط مكرمية قطن، الخيط ده سمكه 3 مللي فهستخدم إبرة 5 مللي. نعمل عقدة البداية و6 سلسلة. في السلسلة التانية نشتغل 2 حشو، وبعدين غرزة حشو في كل سلسلة، يعني عملنا 6 غرز على 5 سلاسل. نرتفع من الجهة دي بشكل مستقيم من غير تزايد، ومن الناحية التانية هنعمل تزايد في كل سطر. فهعمل 5 حشو في الحلقتين، وفي الغرزة السادسة أعمل تزايد. السطر التالت أعمل تزايد في أول غرزة، وبعدين 6 حشو، اشتغلت 7 سطور، وصل عدد الغرز في السطر السابع ل12 غرزة. دلوقتي هشتغل 4 سطور ثبات من غير أي تزايد من 12 غرزة. وفي السطر ال12 نبدأ نعمل تناقص، هنحافظ على الجهة دي مستقيمة ونبدأها بثبات. فهشتغل 10 حشو، وفوق آخر غرزتين أعمل غرزة حشو واحدة.
بعد السطر اللي عملت فيه تناقص هشتغل 3 سطور ثبات، عشان كده هعلم بماركر. هعمل 3 سطور من 11 غرزة. وفي السطر الرابع أعمل تناقص في آخره، يعني بننقص غرزة كل 4 سطور. وأكمل بنفس الطريقة لغاية ما أوصل للسطر ال32 اللي هيكون من 6 غرز. دلوقتي هدخل لون تاني وأعمل حشو على ال3 جهات دول. بس هنشتغل غرزة الحشو بطريقة مختلفة. في الأول بسحب الخيط من حلقة واحدة وأدخل تاني بالإبرة في نفس المكان وبعدين أعمل حشو. بكده عملنا غرزة واحدة عند أول سطر. كده غرز الحشو اللي على الجناب شكلها أفضل ومن غير أي فراغات. عددهم المفروض يكون 70. نعمل قطعة تانية بنفس الأعداد، بس قبل ما نشتغل الحرف
لازم نتنقل للجهة التانية عشان تكون عكس اتجاه القطعة الأولى. نبدأ قطعة بعرض 30 غرزة ونرتفع بيها 74 سطر. من السطر ال75 نعمل تناقص من الجنبين في كل سطر لحد ما يوصل عدد الغرز في السطر ال83 12 غرزة بس. بقص الفوم بحيث يكون أصغر بشوية من القطعة الكروشيه بس بنفس الشكل. وقبل ما أخيط فوق البطانة أثبت الإكسسوارات. مش هنحتاج نلزق الفوم، بنخيط قماش البطانة حواليه من كل الجهات.
وهشبك الجنبين بإبرة خياطة وخيط بلاستيك. بنخيط بالظبط غرزة مع سطر. اكتبولي رأيكم في التصميم وشكرا لمتابعتكم.